وفرنا لكم كذلك في الهميزات هاد le pack الراقي اللي ما شاء الله رائع. هذا 100% قطن، la qualité ديالهم زوينه. العريسات اللي مقبله على زواج ضروري يكون عندك هاد ال peignoir، وما شاء الله غزاله les clients كيف ما كتشوفوا. شوفوا لي كيفاش كيجي بالقب ديالو، وما شاء الله هاد la ceinture حتى هي عندنا فيه هاد les couleurs اللي كيجيو nude، vraiment غزالين ما شاء الله ديال العريسات اللي حارت شنو تقدم في les cadeaux ديال العروسه. هادو راه كيجيو راقيين، عندنا فيهم حتى هاد le beige، وعندنا فيهم bien sûr هاد الباج اللي كيجي مفتوح، vraiment كيحمقوا les clients. اما الا قلت لكم الثمن اكيد غتجيو كتجريو باش تستافدوا من العروض او السخاوه اللي فيهم. شوفوا لي ما شاء الله le pack كيفاش كيجي.